خذني، انت وين بدك تقعد؟ يا حبيب قلبي الله اكرمني، انا ما قلت مش معقول، عشان هيك بيقولوا لي بدك تشوفي شو بدك تحكي. لا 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 لا، اركب بس نص غالي بعدين صح. انت اركب السيارة من برا، من برا. مبارك. امسك السيارة من برا. واحدة واحدة. يا هلا يا هلا. يا حبيب قلبي انا، يا حبيبي. شرفتينا والله. يا حبيبي. شو جابك يا مكان؟ في عيوني يا عمري، الله عم يقلل عليك. المافيا. اي والله. والله مافيا، لو كنت عم بتبيع تربص على الطريق يا تقبرني ما حدا بيقول لك كيفك، بس عندك معمر القذافي ما بيعرف شو معنى معمر ولا بيعرف شو معنى القذافي. يا تقبرني ولا بيعرف شو الخيمة. هاي الخيمة اللي عندك دحين احسن خيمة هون، احسن شيء نزل. قلبي ليش هجمت لك التكنولوجيا؟ هيدي التكنولوجيا ما بدنا اياها والله العظيم، هاي مصيبة لاحقينه فيها، هو هربان منها. قال في وحده راحت بامريكا لعند هول بيقدروا عرسي، قالت شو بدي اياه؟ قال لها مين بدك؟ اكتبي لي. قالت له بدي اياه لطيف كثير وبس انا احكي يجاوبني وشو ما بدي يعطيني وبدي موافقة ودغري كل شيء بجيب لي اياه على البيت. قال لها ايه بدك تتجوز التلفزيون. قالت له يا حبيب قلبي ياي. واحد كان بالصحراء قال له بحبك، هو بالجواب بحبك، وانا صغير معه قال له بحبك، قال له بحبك، قال له يا رجل شو هيدا؟ قال له الصدى. الصدى بجاوبك مثل ما بتعطي لك هالغيمه المخيمه عليك ليك صغيرة فوق. يا حبيب قلبي انت بدك بدك تكون انت قاعد بالخيمه، قال له من قدر الله الى قدر الله. يا حبيبي ليك ملون حتى يشوفوك راسك. انا بس اضعف كثير بحسني انه رح اخذ عمل. يلا هيدا رح بقول له الصوفية مسموحة. تفضل لحقتك هيدي الصور تك تك تك. تفضل يا ماما. خذني انت وين بدك تقعد؟ يا حبيب قلبي الله اكرمني. انا ما قلت مش معقول. عشان هيك بيقولوا لي بدك تشوفي شو بدك تحكي. لا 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 لا، اركب بس نص غالي بعدين صح.